السلام عليكم ورحمة الله. دي كبة أو قطاعة خضروات تورنيدو 1.5 لتر ب2 سكينة. مشكلتها إن السكينة بتتوقف عند التحميل، يعني الموتور بيشتغل والسكينة بتلف، ولكن عند التحميل عليها بتتوقف السكينة. وهنضع الكابل وهنضغط على زر تشغيل الكبة ونسمع صوت السكينة ونشوف الدوران. كده السكينة بتلف معانا وسامعين صوت الموتور، ولكن مع وضع أي خضروات لتقطيعها بداخل الكبة السكينة بتتوقف. وهنا هنجرب الموتور بالتروس بشكل منفصل، وهنا بيكون في بنز خارج اللي باللون الأبيض ده بيضغط على الزر أو على السويتش بتاع الأمان اللي في الموتور. هنا في المكان دوت بيضغط عليه، فاحنا هنضغط على الزر الأحمر وهنضغط بالمفك الصغير على الزر ده كأن الموتور راكب فوق الكبة. وزي ما انتم شايفين أو سامعين الترس بيلف وصوت الموتور شغال، ولكن مع التحميل هنعمل ممانعة باليد على الترس وهتسمعوا صوت الموتور، ولكن الترس هيتوقف عن العمل مع التحميل. بعد ما اتأكدنا ان المشكلة في الجزء اللي راكب فيه الموتور والتروس، فهنبدأ نفك المسامير اللي مثبتة البودي او الجسم البلاستيكي اللي بداخله الموتور والتروس. المسمارين دول هما اللي مثبتين الاجزاء. وجدت وانا بفك المسمارين ان المسمارين مزنوقين او محشورين بداخل الثقب بتاعهم في جسم البلاستيك، وده بسبب ان الكبة دي وقعة جامدة، اتخبطت خبطة جامدة. فصاحب الكبة استبدل المسامير الاصلية بتاعت الكبة بمسامير خشب او المسامير البورمة دي اللي القلاوص بتاعها 2 باب. المسامير دي مش عايزة تخرج علشان المخ بتاعها بقطر اكبر، فعلشان كده هنضغط عليها بخشبة او باي جزء صلب من الناحية التانية ونفك علشان المسامير تخرج. هنضغط بمفك رفيع على المسمار، وكده خرج معانا المسمار الاول. وكده شايفين ان المسمار ده مسمار بتاع خشب مش مسمار بتاع اجهزة كهربائية. وهنخرج المسمار التاني. المسمار التاني برضو بنفس الشكل ولكن بطول مختلف. الكبة دي كنا ركبنا لها موتور جديد بعد حرق الموتور الأصلي بتاعها بتاريخ 23 إبريل 2019، يعني مر عليها تقريبا حوالي 30 شهر. الموتور اللي راكب فيها ده احنا اللي مركبينه، والفيديو بتاعه موجود على القناة تقدروا ترجعوا له، وهسيب لكم الرابط في صندوق الوصف. وكده بنفك المسامير اللي مثبتة الجسم بتاع الموتور بالتروس في القطعة البلاستيك اللي هي البودي بتاع الكبة. وهنضغط بمفك عادة رفيع هنا على السنون دي علشان نحرر الجزء البلاستيك اللي راكب فيه التروس اللي مربوط في الموتور. بيكون فيه لسان داخل في الجزء البلاستيك اللي هو البودي بتاع الكبة. كده بنبتدي نخرج الجزء البلاستيك اللي فيه التروس، وكده خرج معانا الموتور بالتروس كاملة. هنبدأ نفحص التروس التلاتة كل واحد على حدة ونشوف السنون بتاعتهم. وهنا التروس واضحة ان هي سليمة ما فيهاش اي مشكلة. الترس التاني ده الترس رقم 2 سليم. هنشوف الترس الصغير اللي راكب في الاكس بتاع الموبينة بتاع الموتور وهو شكله الخارجي سليم. فهنشيل الوردتين الفبر اللي كنا ركبناهم عند تركيب الموتور ده في المرة الاولى. وهنا السنون بتاعة الترس سليمة، فهنشوف اي تكسير في اجزاء البلاستيك بتاعة الكبة. وهنا في كسرين وهم نتيجة وقوع الكبة من مكان مرتفع. هنستخدم مفك عادة علشان نحرك الترس، وهنا الترس اتحرك معانا بكل سهولة نتيجة ان المشرشر اللي في الاكس بتاع الموبينة لف علشان الموتور قوي وفي تحميل على التروس والسكينة، فالترس توقف مع السكينة، ولكن الموتور والموبينة لفوا، فعلشان كده المشرشر اللي في الاكس اكل الترس من الداخل ووسع القطر بتاعه، علشان كده السكينة بتتوقف. وده الترس الجديد اللي هنركبه، وده اللي على اليسار الترس التالف بالقطر الواسع بعد التآكل من الداخل. الترس اللي على اليمين ده هو الجديد الاصلي اللي هنركبه. هننضف المشرشر باي ابره او باي شوكه رفيعه علشان نزيل البلاستيك الناتج عن تآكل الترس القديم التالف من الداخل. وهنمسح الترس بالشكل دوت باي قماش جاف، باي قطعه قماش جافه. وهنضع نقطه من الزيت قبل تركيب الترس الجديد على مكان الجلب، ونراعي ان احنا ما نجيبش زيت على المشرشر اللي هنركب عليه الترس الجديد. ونحرك الموبينة للأعلى وللأسفل مع الدوران في سوستة بتكون راكبة. وهنا هنضع نقطة من الزيت على الجلبة التانية ونحرك برضو الموبينة في الاتجاهين ترددي داخل وخارج الموتور مع اللف مع الدوران الموبينة في الاتجاهين علشان الزيت يدخل
ما بين الجلبة والأكس، وكده نكون زيتنا مكان الجلبتين. وهنستخدم قطعة من المنديل علشان نجفف الزيت الزيادة من الاتجاهين، ونراعي ان احنا ما نجيبش القطعة المبللة بالزيت على الأكس المشرشر او على الجزء اللي هنشحط فيه الترس الجديد علشان ما ينزلقش. هنستخدم قطعة من الخشب هنقعد عليها الأكس بتاع الموبينة بتاع الموتور علشان الدق يكون على الأكس بتاع الموبينة، وهنستخدم لقمة بقطر أكبر من قطر العمود او قطر الاكس بتاع الموبينة، هنستخدمها علشان نشحط بيها الترس الجديد بالشكل ده. هنستخدم شاكوش صغير وهندق على الترس دقات خفيفة علشان ما يتكسرش معانا اثناء التركيب. هنضع الترس الجديد على الاكس بتاع الموبينة، وهنضع بعد الترس اللقمة اللي هندق عليها بالشاكوش بالشكل ده، ونكون مسنطرينها في المنتصف علشان الدق ما يكونش على الاكس بتاع الموبينة. وهنستخدم شاكوش صغير وهندق دقات بسيطة لحد ما نحس ان الترس قعد على مكانه. هيكون في قطر صغير زي كرسي في الاكس بتاع الموبينة. الكرسي الصغير هنشوفه دلوقتي وهنقشر عليه بسن الشوكة علشان تشوفوه. لما الترس هيقعد على الكرسي بتاع اللي مخروط في الاكس بتاع الموبينة هنسمع الدقة اتكتمت، وهنحس ان الترس قعد فوق القطعة دي. الجزء ده قطر زيادة في الاكس او العمود بتاع الموبينة. هنضع اللقمة فوق الترس بالشكل ده وهندق عليها دقات خفيفة لحد ما نسمع صوت الدقة اتكتم، وهنعرف بعدها ان الترس وصل لنهاية المشوار بتاعه على الاكس او العمود. وكده مش هنقدر ندق الترس اكتر من كده، ولو دقينا عليه هيتكسر. وكده الترس بتاعنا وصل لنهاية المشوار بتاعه. هنجرب الترس التاني بيركب، هنشوف القطر بتاع النحاس لو فيه بيضاوي هنغير الترس ده، الترس الكبير اللي هو بيركب في السكينة، ولكن القطر اللي في النحاس ما فيهوش اي بيضاوي. وهنفحص الترس نمرة 2 او رقم 2 لو في اي تآكل في اي سن او في اي شرخ او اي جزء مفقود هنستبدله. ولكن الترسين اللي على الجزء الخشب ده ما فيهمش اي تلف او اي اجزاء مكسورة. هنركب الوردتين الفبر في مكانهم وهنشحمهم قبل ما نركبهم. هننضف كل التروس من اي شوائب او اي عوالق او اي روايش بلاستيك قبل تركيب اي اجزاء، وهنضع شحم على الوردتين الفبر وهنشحم باقي التروس واحنا شغالين. هنا بننضف اي اجزاء، وهنضع قطعة من الشحم اسفل الورد وعلى الاجزاء المتحركة في الترس اللي هي ممكن يحصل فيها تآكل. الترس اللي فيه قطعة من النحاس ده اللي هو بيركب فيه السكينة، الترس ده رقم 3. هننضف الثقب اللي في الجلبة النحاس وهنضع فيها نقطة من الزيت، وممكن نضع فيها قطعة من الشحم وهنجربها كده. لو فيها اي مشكلة هنستبدل الترس ده، ولكن الترس ده سليم ما فيهوش مشكلة وترس اصلي. هننضف كل الاجزاء بتاعة الجسم بتاع الكبة الداخلي اللي بيركب فيه التروس او الموتور، وهنشيل هنا الشحم. هنشيل الشحم ده ممكن نستخدمه في تشحيم التروس، ده الشحم الاصلي بتاع الكبة، بشرط ان ما يكونش فيه اي روايش او اي شوائب او اي عوالق علشان ما تتسببش في تآكل التروس الجديدة. قبل تركيب التروس لازم نتأكد من الأكس المعدن اللي راكب في الجزء ده. هنا الأكس ده لازم يكون ثابت في مكانه، ولازم الثقب اللي في الترس رقم 2 يكون مستدير وما يكونش بيضاوي. وبعد كده بنركب التروس بالشكل ده بالترتيب ده. بنركب الترس الكبير اللي فيه الجلبة النحاس في البداية، وبنركب الوردتين الفايبر في الأكس أو العمود بتاع الموبينة، وبنشحم التروس أو سنون التروس بالشحم اللي احنا خرجناه من الكبة. وهو بيلف بعد كده التروس بتوصل الشحم لكل الأجزاء المتحركة في التروس. وبنركب الترس كده في البنز بتاعه، البنز المعدني أو الصلب اللي راكب في الجسم البلاستيك. كده ركبنا الترس رقم 3 والترس رقم 2. هنبتدي نركب الجزء الأخير اللي هو الموتور بالترس رقم 3، ونحافظ على وجود الوردتين الفبر وننظف اي اجزاء هنا وهنا. بنربط وبنأكد رباط على الاربع مسامير اللي مثبتين الجزء البلاستيك في جسم الموتور، وانا وجدتهم مربوطين كويس ما فيهمش اي مشكله، لكن بنتأكد عليهم. هنا الجزء الثقب دوت بيركب فيه البنز اللي خارج من الترس رقم 2، فهنظبط الاجزاء كلها وبنركب السويتش ده في مكانه، وبنأمن تركيب الموتور بالشكل ده، وبنراعي وجود الاسلاك خارج الجزء اللي بنبيت فيه الموتور بالتروس. وكده بيركب الموتور في مكانه، وبنسمع صوت التكة بتاعة السنان اللي بتثبت الجزء البلاستيك اللي في الموتور في جسم الكبة.
هنستبدل المسامير اللي على اليمين بتاعة الكبة بالمسامير الأكبر منها اللي على اليسار من حيث قطر البورمة أو قطر الألووز وقطر المخ بتاع المسمار، علشان الثقوب بتاعة المسامير في جسم الكبة أصبح قطرها أكبر، فالمسامير ابتدت تلف على الفاضي ومحتاجة مسامير بقطر أكبر، نص ملي تقريبا وطول أطول 2 ملي. فكده المسامير أصبحت راكبة بشكل قوي في مكانها، وأصبح الموتور متثبت بشكل أفضل من المسامير الصغيرة. هنستبدل المسامير السوداء الخشابي دي بمسامير مناسبة للأجهزة الكهربائية بالشكل ده. هنشوف المسامير المناسبة من حيث قطر المخ بتاع المسمار علشان ما تتحشرش او ما تتزنقش في المكان بتاعها في جسم البلاستيك بتاع الكبة، وتكون الجزء الخارج منها مناسب ان هو يثبت الجزء اللي على اليسار اللي فيه الكسرين، والمسامير اللي اخترناها دي طولها مناسب. هنثبت الجزء ده بيكون فيه سوستة هنا، ولكن لما الكبة وقعت عند أصحابها السوستة دي تقريبا فقدت وما ركبوهاش، فاحنا هنجيب لها سوستة بنفس القوة والقطر. هتكون السوستة دي أنسب حاجة. هنقص قطعة مناسبة بطول مناسب. بعد ما نقص السوستة بالطول المناسب هنبتدي نستعدل الجزء اللي قصينا من عنده السوستة، هنتنيه ببنسة رفيعة. هنمسك السوستة بالشكل ده وهنضغط عليها من على اليسار علشان الحرف بتاع السوستة يكون معدول زي الناحية الطبيعية الناحية التانية، وكده السوستة قاعدة في مكانها بشكل طبيعي. هنبدأ نركب الغطا بتاع جسم الكبة. بعد ربط المسمارين بشكل جيد هنركب السكينة في الحلة بتاعة الكبة، ونتأكد من الشكل السداسي اللي في نهاية السكينة من الأعلى اللي بيركب في الترس رقم 3. بعد التأكد من سلامة السكينة هنختبر الكبة في تقطيع البصل. وكده الحمد لله بفضل الله خلصنا الفيديو. لو استفدت منه اعمل له لايك واعمل له مشاركة علشان الكل يستفيد، ولو اول مرة تزور القناة اعمل اشتراك وفعل زر الجرس علشان يوصلك اشعارات بكل الفيديوهات الجديدة بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله.